بالنسبة للمقابله اللي درنا اليوم مع فريق البيضاوي، الوداد البيضاوي كتبقى مقابله كبيره. بالنسبة لنا حنا درنا ذاك المجهود ديالنا، حاولنا نعطي التعليمات للعابه بانهم يحاولوا يستحوذوا على الكره. بالنسبة للاحتلال، حيت الجانب البدني فريق الوداد كيبقى فريق كبير، الجانب البدني ديالو ما قدروش نديروا مع ذاك الجانب البدني، ولكن اعتمدنا على التقنية ديالنا، على التموضع ديالنا الجيد في الملعب باش نقدروا نديروا هذه المقابلة هذه. قدمتوا واحد اللقاء ممتاز ضد امل الوداد في رمضان، بداية رمضان، وكان ذاك النهار اول يوم في التدريب، وعرفت عليكم بان هذاك النهار يلاه جمعتي الدراري وهذا خسرتوا ب1-0 وضيعتوا ضربات جزاء. باقي عاقل على ذاك الماتش؟ تقدر تهضر لي على ذاك الماتش عافاك؟ بالنسبة لك المقابلة كانت اول مقابله بدينا، رغم ما كملنا في التدريب ديالنا، ولكن حنا الطريقة باش كيلعبوا دوك الوليدات عندنا طريقه ديال ال conservation كيجيو هما الجانب التقني لعب شويه، عندنا حنا تقنيا واحد المستوى التقني، هذا المستوى التقني هو تيخليهم انهم يقدروا يدخلوا المقابلة بالاخص في وسط الميدان ديالنا، وكنحاولوا نقلبوا على الاستحواذ على الكره اكثر باش نوصلوا واحد نقدموا واحد الكره حديثه وكره جميلة. دابا كتوجد الدراري على الهوات ولا على القسم الوطني الثاني؟ هذا الشيء كيبقى ديال الجميع، القرار ديالها حنا كنخدموا دابا، ولكن كيبقى القرار ديال الجميع. شكرا سيدي.